على خلفية قضية تتعلق بخطأ طبي أدى إلى بتر جزء من العضو الذكري لطفل بمدينة الناظور، قضت المحكمة الابتدائية بالمدينة يوم أمس الأربعاء 15 من فبراير الجاري بإدانة الطبيب المعني بالحبس لمدة سنة موقوفة التنفيذ مع تعويض مدني حد في مليار سنتيم. وقال عضو هيئة الدفاع عن الضحية المحامي مراد زبوح إن هذا الحكم يعتبر سابقة قضائية في المغرب، مبرزا أنه سيكرس لنوع من الأمن القضائي الذي نحتاج إليه في مثل هذه القضايا الحساسة. وأوضح المحامي ضمن تصريح لموقع بديل أن في مثل هذه القضايا المتعلقة بالأخطاء الطبية يواجه الضحايا صعوبة الإثبات، مشيرا إلى أن النيابة العامة أقدمت على خطوة إيجابية بعدما تابعت المعني بالقانون الجنائي. وفيما أشاد زبوح محام بهيئة وجدة بالحكم الذي يعد اجتهادا قضائيا سابقا من نوعه، وأكد على شجاعة النيابة العامة، فقد عبر عن أمله في تأييد الحكم خلال المرحلة الاستئنافية حماية للضحية الذي أصبح يواجه عاهة مستديمة.